السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Suite la vidéo اللي قبل كنا هضرنا على ال bon de commande وعلى كيفاش تقدر تثبت بانك livrيتي السلعة لل client ديالك. فكانوا بزاف ديال الناس سولوني على بغاو يعرفوا الترتيب ديال الوثائق في الشركه. فاول حاجة كنبداو بها هي ال devis. devis هي كنديرو فيها la proposition ديال الثمن ديال السلعة اللي غادي نديرو، اللي غادي نlivrer ولا غادي نبيعو، ولا كنسميوها كذلك facture proforma. هاد ال facture proforma كتسمى surtout عند les fournisseurs étrangers ولا الناس اللي على برا. اما حنا في المغرب فكنتعاملوا بال devis. هذا اول وثيقة كنبداو بها. كما قلت كن proposerيو فيها السلعة اللي غادي نlivrيو، les délais de paiement، كيفاش غتخلص، شحال ديال الوقت باش تخلص، كاع les conditions ديالنا كنحطوهم بحال العرض ديالنا ولا l'offre ديالنا، كنديروها في هذاك ال devis وكنصيفطوها لل client. فال client بدوره ممكن انه يرفضها، ممكن انه يvaliderها، ممكن انه يnégocier معاك الثمن ولا ال modalités de paiement ولا السلعه، يقول لك بدل ليا، ما بغيتش هادي، بغيت شي marque واحدة اخرى ولا. مهم كتبقى باش تnégocier معاه، ماشي صافي راها validée، لا، هذيك غير العرض ديال الخدمة ديالك، وهذاك l'offre c'est négociable، يعني كيف ما قلت كتبقى مفتوح للنقاش ما بينك وما بين الزبون ديالك.